مع الوزير، السادة الوكلاء، السيدات السادة المدراء العامين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نكرر مباركتنا لمعالي الوزير باستلامه مهام الوزارة، ونتمنى له التوفيق إن شاء الله. الزيارة الأولى خلال 24 ساعة لوزارة الصحة، هذه رسالة أنه هذا القطاع يمثل أولوية بالنسبة لنا كحكومة. المنهاج الوزاري ركز على قطاع الصحة، راح يكون عنده دعم مباشر للوزارة على مختلف الأصعدة. راح يكون هناك فريق من المستشارين موجود، ما ياخذ من مساحة الوزير أو الملاكات، هذه صلاحياتكم، لكن راح يتابع بأدق التفاصيل لكل خطط الوزارة ويكون مساند لكم في عملكم. الموضوع الآخر اللي يتعلق بالسياسة الدوائية بالعراق، دائما ما هذا يكون من المواضيع اللي تطرح والقضايا الحساسة اللي ترافق أداء وعمل وزارة الصحة. فأخوان، هذا الملف جدا مهم بالنسبة لي، وأكو إجراءات وخطوات راح يعني توطين الصناعة الدوائية أولوية بالنسبة لي، وعندي شغل عليه. أنت تعرف جنابك أهمية العيادات الشعبية، يعني الخط المباشر مع المواطنين. يعني ايش قد ما تحتني بهذه المؤسسة، ايش قد ما تقدم خدمة من حيث الكوادر التخصصية من كل النواحي، كل ما المواطن يلقى فد شيء يعني قدامه، خصوصا احنا مواطننا منهك. والله اكو مواطنين يجون ما عندهم امكانية يشتري له شريط مال دواء 5000. ناس ترى خصوصا في هذه الظروف الأخيرة، ظروف ارتفاع الأسعار، نسبة البطالة، ارتفاع الفقر، عالم ما عندها. اكو ناس مرضى ما عندها علاج تعالج. يعني انتم فكروا اخوان بهذه الطبقة. وزارة الصحة تخلي في سلم أولوياتها، مشاريعها، برامجها، اهتماماتها. هذه الطبقة الفقيرة، الناس محدودي الدخل، لأنه أنت ممكن تصبر على أي شيء بالحياة، بس مسألة أنه أنت مريض وما عندك قدرة تعالج، فهذا يعني فد شيء ما حد يقدر يتحمله. أنت اليوم مقتنع بالخدمة اللي قاعد تقدم؟ أكيد لا، كنا ما مقتنعين. اكو عدم رضا واضح من هذه الخدمه. انا ليش اجي اول ما اجي لوزاره الصحه؟ ليش اجي من اعدل منهاج انا مع مستشارين مع جهات سياسيه واشكل حكومه اولويه؟ غير اكو فد خلل واضح. اليوم الناس ياهو اللي يقيح يطلع برا، يروح خارج العراق. ليش؟ غير اكو خلل.